ولكن أنا موجود في مدينة ووهان، وهي المدينة التي تم إغلاقها لأكثر من 70 يوما. هنا على الأرض في ووهان خلال فترة الحجر المنزلي، المتطوعون معظمهم كانوا من الحزب الشيوعي الصيني، وكانوا يقدمون لنا، وأنا الأجنبي الذي يعيش في ووهان في تلك الأوقات الصعبة، كانوا يقدمون لنا كل ما نحتاجه دون السؤال عن جنسيتنا أو خلفياتنا، مما يبرهن على الخلفية الإنسانية التي يتمتع بها هؤلاء الرفاق. إجراء الفحوصات، فحص PCR إذا كان الإنسان مصاب لكل سكان المدينة، كان هذا في ماي أيار الماضي، أيار السنة الماضية 9 أيام، وأنا كنت من ضمن هؤلاء الناس. حصل نوع، أنا سئلت ما هو السر، كيف تمكنت الصين من السيطرة على الجائحة؟ السر بشكل أساسي يكمن في الشعار الرئيسي الذي طرح هنا، وهو صحة الشعب أولا، اقتصاد. هنا همهم كانت صحة الناس، وبالتالي التجارب والقصص التي يمكن أن أحكيها عن ما حصل في ووهان أنا كتبتها في كتاب، ولكن هذا الكتاب فعلا لا يساع. بقاء الحزب واستمراريته قائمة على هذه الأمور الأساسية: تمثيل مصلحة الشعب بشكل أساسي، والاستثمار فيما يملكه الشعب وما يملكه البلد. والهدف الأساسي الذي هو سعادة الشعب الصيني، والذي تم تطويره مؤخرا ليصبح سعادة البشرية، هذا الهدف لم يتغير، وهم يسيرون، والصينيون يسيرون بشكل ثابت نحو تحقيق هذا الهدف.